السلام عليكم خوتي الرجاويين وتحية رجاويه لكم فين ما كنتو. درت هذا الفيديو باش نجاوب داك اللي دار البارح شي فيديو بدا كيهضر كيقول كاع جرات دازو في مدرستنا، وبدا كيهضر كاع عندكم قول مسطي حماقه والزاكي وعقيد ومياغري، بدا كيجبد شي تخربيقات. المهم انا بغيت نجاوب على مدرسه في الكره هي الاولى. راه حشومه تقول مدرسه في الكره، وحشومه تقول كاع جرات دازو في مدرستنا، حشومه. حيتاش غتجي تهضر على راسك دابا، حتى ولد المدرسة ماشي يدخل، حتى ولد المدرسة ماشي يدخل في الوداد. دايرين دابا دايرين ديماج من طنجه حتى للكويره، الكور ديال البرنوسي، l'arrière droit نصير ديال الماس، l'arrière gauche ديال الراجا الكردي، رابح الفتح، العمراني ال capitaine ديال الراجا، ال milieu اصباحي المدرسة ديال الراجا. غاش هضر على السعيدي مراكش، النقاش جديده، كوني كوت ديفوار، ايفون الكابون، فابريس كونغو. donc ما كاين حتى شي ولد المدرسة اللي تيدخل، وال changement ات الاخرين حتى هما ماشي ولاد المدرسة، quartier والى اخره، رابح وزيد وزيد بالرابح وزيد وزيد وزيد. ما تبقاش تقول كاع جرات دازو في مدرستنا، وما تبقاش تقول الوداد مدرسه ديال الكره. هذه من جهة. من جهة اخرى خويا، بغيتي تهضر على الكوال وقلتي عندكم كول مسطي وهادي وحنا الزاكي وعزمي، خاص تعرف بان هادوك كاملين ما غاديش يوصلوا حتى للربع ديال التيترات اللي كاينين عند الحارس الاسطوري، الحارس التاريخي، الحارس مصطفى الشاذلي، اللي ثاني لاعب في القارة الافريقية من ناحية الالقاب. ما غاديش يوصلوا ليه نهائيا. ولا كنتو كتفتخروا بالزاكي، الزاكي راه خدا 5-1 عند الرجاء. الزاكي راه بلا ما نبقاو نهضروا عليه، الا كان المغرب كامل كيقولوا الزاكي مدرب وهادي وهادي، الزاكي في حياته كلاعب راه ما دار والو، وراه ما عمره ما ربح الرجاء كلاعب. راه خاصك تعرف هذا الشيء، ماشي تجي تبقى تهضر الزاكي الزاكي وعزمي اللي تتهضر عليه. عزمي راه جا كيطلب في الرجاء، الله يرحم لكم الوالدين سيني وليا، وراه جا ضرب واحد 6 شهور في الرجاء، جا خدا شوية ديال الحضارة وشاف القضية كي دايرة وصافي مشى في حالاته، من عندنا مشى للميريكان. ما تبقاش تجي وتهضر وتقول عاقل ولا هادي. donc حتى واحد ما ولد المدرسة ديال الوداد، الزاكي ديال سلا، عزمي ديال الطاس، المياغري ديال الراك، العقيد ديال البرنوسي، فكروش ديال الماس. ما تبقاش تجبد في الكوال وتقول هذا وهذا، حيت هادو ماشي المدرسة ديالكم. غنهضر على المغرب التطواني، على الجمهور ديال تطوان اللي حرقوا ال drapeau. راه حشومه ديروا داك الشيء. راه انا ما كنتش كنسمع تطوان حتى 2011. راه قال لك الله ينجيك من المشتاق الى ضاق. راه هي هادي، هاد العصبة راه تمسخات مسكينه، العصبة فيها الساموحه والعلمه وما عرفت شنو داك الشيء، دايرة بحال شي tournoi ديال رمضان. حشومه تحرقوا drapeau ديال الرجاء، وحنا اصلا ما تنتمسكوش لكم، ما غاديش نتمسكوا لكم. اخر حاجة نختم بها الفيديو خوتنا، ان شاء الله liberté خونا عادل ودرب سلطان اللي مشدود، ان شاء الله يا ربي ليه liberté، وان شاء الله الله يفك سراحه على خير ورجع لوالديه ورجع بلاصتو درب سلطان، يرجع للمكانه، كلشي كتسنى فيه ان شاء الله. تحية رجاويه خوتي فين ما كنتو، ديما رجا وان شاء الله. راه باقي اللعب، راه ما غاديش نريحو، راه عندنا الكاف، tournoi في الهند، tournoi في الميريكان، حنا راه عالمي، ما غنتسناوش نجيو نلعبوا ولا شي حاجة. عارفين راسنا غندورو، عارفين راسنا غنتفرجوا في الرجاء العام كامل على طول العام. تحية رجاويه وديما رجا.